السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهند غلام 050 516 3525 من بن حمودة للسيارات أبو ظبي والعين. السيارة اللي قدامنا اليوم هي الكابتيفا الحمراء الرقم 3 من فئة ال LS، 7 ركاب زي ما انتم شايفين ما شاء الله، اللون رائع مع المخفي عليها. والبركة على صاحبها إن شاء الله. في انتظار اتصالكم وتعليقاتكم على قناتنا على اليوتيوب. نظرة أخيرة كمان.